صافي هذا ما تعطونيش، جبتو هو فتحوا لي وديروا لي العمليه، انا ما تعطونيش، تعاوني غير مع هاد الوليد هذا، ما بغيت حتى شي حاجه، ما بغيتش خوتي، الله يرحم لكم الوالدين، الله. متابعين الشعب عندي اخوكم ذوي الحقوق اينما كانوا داخل ارض الوطن وخارجه. اليوم كنحييكم وكنشكركم. اليوم جينا عند واحد الصبي طير من طيور الجنه. هذا النداء كنوجهوه الناس لما وفقهم الله الخير، ماشي الناس اللي ملياردير، من اجل انقاذ واحد الطفل اسمه سفيان ابن مدينة سيوان، طير من طيور الجنه. كما يقال، جاء بقول الله سبحانه وتعالى: رفع القلم على ثلاث: المجنون حتى يعقل، النائم حتى يستيقظ، الصبي حتى يرشد. هذا راه صبي يا اخي، انت طفل، انت خويا، يعني انت زيد زيد زيد، انت خويا يعني عنده واحد الورم وكترتفع عنده درجه الحراره. الطفل كيعاني الويلات يا اخي، راه ان الله لا يضيع اجر المحسنين يا اخي. راه ولد مرأة ارملة كتناشدكم وكتناشدكم وكتعاود تناشدكم، راه ما كيتقطعش خير من المغاربه. الكلمة للام ديالو، شي كلمة للاخوان المحسنين. خوتي المحسنين، بغيتكم تتعاونوا معايا، الله يرحم الوالدين، تعاونوا معايا خوتي. انا ما خليت ولدي فين ديتو وفين شريت فيه، وطالبين لي عملية وما عنديش اخوتي ولا غير كاريه. تعاونوا معايا البعيد والقريب، الله يرحم لكم الوالدين. انا كنطلبكم اخوتي، راه ما بحاليش وما عنديش، وولدي ما شربتوش وحسنوش الاسهال، ما كيديرش كرشو. الله يرحم لكم الوالدين اخوتي. شحال في العمر ديالو اختي؟ عنده عام و3 شهور اللي عنده، ما كيتمشى ما والو، درك غادي في الرابع، ما كيتمشى ليا الدري اخويا، ما حتى شي حاجه. لا اله الا الله. الدري ديما كيتنفخ ليا. انا مثلا كنشوف الحالة كيفاش دايره، انا ما خداماش، كنطلب غير الناس وكنطلب في الديور. انت اخي ما عنديش. راه طير من طيور الجنة يا اخي، راه غتشري الحسنة ديالك. لا لا بابا، لا لا، انت اخويا، والله اخويا ما تضيع لك. راه هنا الحج، هنا كيبان الحج، هنا كتبان الانسانية اخويا. انت ان الله لا يضيع اجر المحسنين. كلكم عندكم وليداتكم وعائلتكم، حسبي واحد من ولادك، حسبي واحد من عائلتك. بابا بابا بابا. صافي. هاد الادوية اختي، هادو شنو هما هادو؟ هذاك راديو. هذا الراديو درتو ليه، قال لك المصاري ديالو ما كيبانوش، خاص الدري لو بدا يمشي جديد يدير عمليه. فمشيت للجديده، ما داروا معايا حتى شي حاجه، حيت انا ما عنديش الفلوس، ما عنديش. عمرو لي dossier، قال لي خاصك عندك تمشي الله. لكازا. ما فيش عندك الله. من مشيت لكازا سيدي، ما داروا معايا حتى شي حاجه. ميت في الزنقة تنسمع العالم، انا ما دقتش، انا ولدي ما كاين لا ما يرضى لا حتى شي حاجه، ما عنديش، وكاين 7000 ريال وكنخلص الموضوع. اختي، بغيت نقول لك ما تشوفيش. كل واحد. انت اللي خالقك اختي رزقك، ما تشوفيش كده، شوفي صحيح وليدكم الاول. هو dossier خوتي عامر بان خاصني نفتح لولدي وما عنديش، الله البطالة ما عنديش خوتي. الله يرحم لكم الوالدين، شوفوا فيا، شوفوا في هذا الوليد هذا، حسبوا كوليدكم. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم. انا خاصني ولدي ضروري ندير ليه عملية وما عنديش خوتي، الله يرحم الوالدين. راه ولدي كيتنفخ ليا بزاف وانا ما بحاليش وما عنديش. صافي الله أختي، يرحم صافي، لكم صافي. الوالدين خوتي، الله يسهل عليكم المحسنين. اخي المغربي، اختي المغربيه، ملي كتشوف المرض والزمان كيبكي في النساء والرجال، وكفى بالله شهيدا. انا كندير ليه غير ال sirop هذا هو اللي كنديرو ليه، اقدر اي واحد يكون مجرب ولا ما درتش ليه ال sirop ما كيجيش الاسهال. صبري صبري اختي، صبري معنا ومعاكم. المهم اخي، اللي بغيت نوصل لك، راه انت سمعتي المجريات ديال هادشي كامل، راه كما جاء بقول الله سبحانه وتعالى: من قتل نفسا عمدا كانه قتل الناس جميعا، ومن احيا نفسا عمدا كانه احيا الناس جميعا. راه غتحيي هاد الصبي اللي طاير من طيور الجنه، ولك الاجر العظيم والثواب، راه تلقاها يا اخي بالميزان الحسنات ديالك. شي كلمة الاخرى للمغاربه، واش كطلبي من الاخوان خوتك المغاربة راه كيشوفوكم؟ خوتي المغاربة وخارج المغاربه، تعاونوا معايا وشوفوا في هاد الوليد، والله يرحم لي الوالدين. اللي تعاون بشي حاجة اللي عنده الله يرحم لي الوالدين، واللي ما عندوش الله يرحم لي الوالدين. يعاونوك الله يجعل بالدعاء. ربي يسهل عليهم، الله يرحم لي الوالدين، الله يسر ليهم. انا ما طلبتش منكم حتى شي حاجه، بغيتكم تعاونوا غير مع الصبي هذا، ما تعطونيش، جبتو هو فتحوا لي وديروا لي العملية، انا ما تعطونيش، تعاونوا غير مع هذا الوليد هذا، ما بغيت حتى شي حاجه، ما بغيتش خوتي. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسر ليكم. راه ولدي ما كيتنفخ ليا، نتوما كتشوفوا الحالة ديالته، ما كيرضع ليا ما حتى شي حاجه، ما كيرضع ما والو. كتشوفوا وليد ها هو مغيب، نتوما كتشوفوا فيه اليوفو ديما دايزين، ديما كيتنفخ ليا من الكرش، ها هي الكور، ها هي في الكاينه، ها هو خوتي، ها هي فين هي. ولدي ما كيديرش كرشو كاع بصفة نهائية. المهم اخي المغربي، اختي المغربيه، سمعتي المجريات. هادشي راه كنديروه لله في سبيل الله، مزيانا مع السيده، وان الله لا يضيع اجر المحسن، وان الله لا يضيع اجر المحسنين. اللي بغى هاد الاخت يتصل بها عبر الرقم راه يكون فوق الشاشة ديال الفيديو والواتساب. وان الله لا يضيع اجر المحسنين، وجزاكم الله خيرا، وجزاكم الله خيرا، وتحياتي لكم.